انتبه، أنت تأكله يومياً وهو سم قاتل يدمر الدماغ، يشل الكبد، يعطل البنكرياس، يخرب القولون، يسرب الأمعاء، يميت الخلايا، يسبب أورام ويسبب سرطان البروستاتا والضعف والعقم للرجال والنساء، ويسبب مرض السكري بنوعيه وأمراض القلب والفشل الكلوي. فما هو هذا السم الذي يتناوله الجميع بدون علم، وهو السبب الرئيسي في جميع هذه الأمراض؟ ولكن فضلاً وليس أمراً، صلي على النبي في تعليق، ادعمنا بالضغط على زر الإعجاب وشارك هذا الفيديو مع أصدقائك. وإذا تناولت السكر أو الحليب أو القمح أو اللحوم المجمدة أو المحليات الصناعية ولو لمرة واحدة، أوقف الفيديو للحظة وقم بالضغط على زر الإعجاب وفعل زر الجرس وشارك الفيديو لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد عزيزي المشاهد. في هذا الفيديو سوف نكشف لكم أشهر 9 سموم غذائية خطيرة على صحتك والتي يجب أن تطردها من بيتك. نرجو من جميع المشاهدين متابعة هذا الفيديو حتى النهاية لكي تعلم ما هي السموم الغذائية المخبأة التي تقومون بشرائها والتي يجب علينا عدم إدخالها للبيت. السم الأول، بديل السكر الصناعي. كثير من الناس يستخدمون هذه المحليات ظنا منهم بأنها تناسب الحمية الغذائية أو الرجيم أو أنها لا ترفع السكر، والحقيقة أن جميع هذه السكريات الصناعية سواء كانت الإسبرتام أو السكرين أو السكروز فهي مشبعة بمادة الكلورين. هل تعرفون ما هو الكلورين؟ هذه المادة توجد في منظف الكلوروكس أو ماء جبيل والذي يوضع في بركة السباحة للقضاء على الجراثيم والفيروسات. لكن عندما تقوم باستهلاك هذه السكريات الصناعية يوميا، الكلورين سيقضي على البكتيريا النافعة في أمعائك مما يتسبب بحدوث خلل في جهازك الهضمي وسيؤدي إلى أعراض القولون العصبي والإمساك وارتجاع الأمعاء والالتهاب المزمن والأمراض المناعية. لذلك يجب علينا استبدال هذه المحليات الصناعية بأن نشرب القهوة والشاي بدون سكر، أو يمكن استبدالها بالسكريات الطبيعية مثل التمر أو سكر التمر أو سكر جوز الهند. السم الثاني، السكر الأبيض أو السكر البني. بشكل عام فإن السكريات للأسف يتم استهلاكها بكثرة هذه الأيام، والكثير من الأشخاص يعتمدون على إضافة هذه السكريات إلى المشروبات كالشاي والقهوة. لذلك يجب علينا جميعا قطع هذه السكريات وجميع المشروبات الغازية والحلويات وجميع الأطعمة التي تحتوي على السكر الصناعي، ولذلك لأنها تغذي فطريات الكانديدا وتشجع نمو البكتيريا الضارة في الجهاز الهضمي وتساعد في القضاء على البكتيريا النافعة وتسبب القولون العصبي وارتجاع الأمعاء. لكن الأخطر من ذلك هو أن هذا السكر يغذي الخلايا السرطانية، لذلك يجب عليك تجنب السكر الصناعي تماما وعليك استبداله بالسكر الطبيعي مثل التمور أو الدبس الطبيعي أو عسل المانوكا، ولكن علينا تناولها باعتدال. السم الثالث، القمح ومشتقاته. القمح في هذه الأيام يختلف عن القمح قبل 100 عام لأنه قد تم تعديل حبوب القمح وراثيا لزيادة كمية النشا فيها، وهذا يعني أن كمية الجلوتين المتوفرة فيها قد تضاعفت بشكل كبير. إن تناولك كميات كبيرة من الجلوتين يسبب خمول الغدة الدرقية والقولون العصبي وارتجاع الأمعاء، لذلك ينصح بالابتعاد عن القمح ومشتقاته والذي يحتوي على تركيز عالي من الجلوتين صعب الهضم والذي يؤثر سلبا على الأمعاء ويسبب الكثير من الأمراض. السم الرابع، الحليب. إذا كان مصدر الألبان هو المصانع التجارية أرجوك لا تستهلكها، أما إذا كانت الألبان مصدرها طبيعي وعضوي بدون إضافات أي هرمونات أو مضادات حيوية فيمكنك استهلاك منتجاتها بشكل آمن. كذلك فإن هذه أبقار المصانع يتم إعطاؤها أعلاف معدلة وراثيا ومبيدات حشرية مما يجعلها ضارة بالصحة، وبدلا عن ذلك يمكنك تناول حليب الماعز العضوي أو الحليب النباتي. السم السادس هو الذرة. للأسف فإن كثيرا من محاصيل الذرة العالمية حاليا معدلة وراثيا، وهذا يؤثر بالتأكيد على جهازك الهضمي ويقلل البكتيريا النافعة في أمعائك وقد يسبب ارتشاح الأمعاء والكثير من أنواع الحساسية. السم الخامس، اللحوم الباردة.
وهذا يشمل السلامية، صدر الديك الرومي، والنقانق، تعتبر سامة وغير صحية. وللأسف حتى هذه اللحظة لا نزال نرى الكثير من ربات البيوت يطعمون أطفالهم هذه اللحوم الباردة بشكل يومي ومستمر. هذه اللحوم الباردة غنية من النترات الصوديوم، يتم إضافتها للحوم الباردة للمحافظة على صلاحيتها. وللأسف فإن نترات الصوديوم تعتبر من المواد المسرطنة، ونحن نرى للأسف أن مرض السرطان صار ينتشر بشكل كبير، وهذا قد يحدث بسبب هذه المركبات الخطيرة مثل نترات الصوديوم الموجودة في اللحوم الباردة. لذلك نرجو من الجميع التوقف عن إطعام الأطفال هذه اللحوم المصنعة. السم السادس: البطاطس المقلية. لا توجد بطاطس في حالتها الطبيعية سيئة بالنسبة لنا، لكننا نجعلها سيئة بسبب طريقة تناولنا لها أو عندما نقرر تناولها بطريقة خاطئة. لقد فجرت دراسة علمية حديثة قنبلة مدوية عن الوجبة الأساسية التي يعشقها الأطفال والكبار، حيث وجد الباحثون أن تناول البطاطس المقلية يرفع خطر الوفاة المبكر. لقد درس خبراء الوكالة الدولية للبحوث السرطانية عدداً من المواد الغذائية، واكتشفوا أن مادة الأكلاميد المسرطنة موجودة بنسبة عالية في البطاطس المقلية ورقائق البطاطس، حيث أظهرت الأبحاث أن البطاطس المقلية والرقائق تحتوي على نسبة عالية من مادة الأكلايت المسرطن. هذا المركب الكيميائي ينتج بصورة طبيعية نتيجة تعريض بعض المواد الغذائية النباتية لدرجة الحرارة العالية. توجد هذه المادة تحديداً في اللون الأشقر أو البني، والناتجة عن قلي أو تحمير أو شوي البطاطس على درجة عالية، حيث كانت المفاجأة أن أعلى نسبة لهذا المركب توجد في البطاطس المقلية ورقائق البطاطس المقلية بالزيت بدرجات حرارة عالية. تطلق أيضاً ما يسمى بالجذور الحرة. هذه الجذور الحرة تلعب دوراً في التفاعلات الكيميائية وتسبب تلفاً خلوياً في الجسم. هذا التلف يؤثر على جزيئات الحمض النووي، وهو السبب الرئيسي لنشوء السرطان والأورام الخبيثة. ما هو سبب الضرر الناتج عن البطاطس المقلية؟ يعود ضرر البطاطس المقلية في الزيوت الضارة والدهون المتحولة في البطاطس، والتي تسبب ارتفاع نسبة الكوليسترول في الدم، مما يسبب أمراض القلب. لقد أكدت الدراسات أن الخطر يكمن في تناول البطاطس المقلية مرتين أو أكثر في الأسبوع، لذلك ليس هناك مشكلة في تناولها مرة أو أقل في الأسبوع. المشكلة على صحة الأطفال. البطاطس المقلية هي الوجبة المفضلة لدى الأطفال، ولذلك لأن الأمهات مشغولات للغاية ودائما ما يذهبن إلى الخيارات السريعة والسهلة. لكن ماذا لو كان صحة الطفل على المحك، وهو أغلى ما لديك في الحياة؟ ألا تفكر مرتين أن طفلك يثق في اختياراتك وهو ليس في وضع يسمح له باتخاذ القرار؟ أنت تقرر له، فهل أنت على استعداد أن تكون غير جدير بالثقة؟ عندما يستهلك أطفالنا هذه الدهون السيئة، فهي تجعل الصفائح الدموية في دمائهم أكثر لزوجة، مما يجعلها تلتصق بجدران الشرايين وتسبب جلطات صغيرة. هذه الجلطات يمكن أن تؤدي إلى نوبة قلبية أو سكتة دماغية. لقد تم الإبلاغ أن السرطان لدى الأطفال أخذ في الازدياد، وخصوصاً في الأطفال الذين تتراوح أعمارهم بين 2 إلى 4 سنوات. أضرار البطاطس المقلية: ارتفاع ضغط الدم، التسبب في السمنة، الإضرار بصحة القلب والشرايين، زيادة السكر في الدم، الفشل الكلوي، زيادة حموضة المعدة، وتزيد فرص الإصابة بالقولون العصبي والقرحة الهضمية. السم السابع: الدهون النباتية. للأسف يلجأ الكثير من الناس إلى استخدام الزيوت النباتية والمتمثلة في زيت الذرة وزيت الصويا وزيت الفول السوداني ودوار الشمس. هذه الزيوت للأسف غير صحية لأنها مهدرجة وغنية بالأوميغا 6، والتي تسبب الالتهاب المزمن ومقاومة الأنسولين. هذا الالتهاب المزمن والذي يشجع تكون الجلطات القلبية والدماغية. إن الزبدة والسمن الحيواني وزيت الزيتون هو البدائل الصحية لهذه الزيوت المهدرجة. السم الثامن: الأرز الأبيض أو المكرر. من أجل الحصول على اللون الأبيض تخضع حبوب الأرز خلال الإنتاج لعملية تكرير تزال فيها الطبقة الخارجية والبذرة، أي الجزء الذي يضم قدرا كبيرا من خصائصها الغذائية، وتفقد الحبوب في هذه العملية
الغذائية معظم فوائدها الصحية مقابل ارتفاع مستوى النشاء، ومن ثم فإن تناول الأرز الأبيض بشكل منتظم يؤدي إلى زيادة مستويات السكر في الدم والإصابة بمرض السكري على المدى الطويل. السم التاسع: ملح الطعام المكرر هو كلوريد الصوديوم، أضيف إليه الفلورين واليود، ولا يكاد يخلو منه أي طعام تقريبا، وفي ظل صعوبة الاستغناء عنه ينصح بالتقليل من كمية الملح في الطعام، لأنه يسبب احتباس السوائل وارتفاع ضغط الدم والإصابة بأمراض التهابية أخرى. عزيزي المشاهد، احرص على تجنبك لهذه الأطعمة الخطيرة أو الحد من تناولها، واكتفي بالقدر الآمن منها حتى لا يصبح جسمك عرضة للإصابة بالكثير من الأمراض المزمنة.